شكرا لكم بزاف. بالنسبة للفيديو اللي حطيناه قبيلة، كنطلبوكم اللي شاف البسطام ديال خويا ابراهيم، كانوا بزاف ديال les commentaires كيتفلاو. واحد السيد اللي باينة فيه كيدوي من نيتو، حيت مسكين صيفط لي النمرة وفهمتي وكيهضر. انتم الخوت، قال لي: خويا السلام عليكم، انا لقيت البسطام فيه permis و la carte guichet، خويا انا نرد لكم داكشي ديالكم، الحمد لله حنا ولاد الناس، تواصلوا معايا. صافي، انا صيفط ليه message، قلت ليه: بصح خويا فين تواصل معاك؟ صيفط لي النمرة ديالك. صافي، مرحبا خويا، الله يودي. هو يصيفط لي النمرة ديالو. حنا دابا الخوت غنصونيو ليه. كاين المشكل فين؟ كاين الدراري، بزاف ديال الدراري كتبوا لي لقيت البسطام ديال ابراهيم، دوز عندي privé. 06. بزاف، ما واحد ما جوج ما ثلاث. يا ربي ان شاء الله نلقاو البسطام. يا ربي الخوت تلقاه، ولا كان هاد الدري زعما كيتفلى راه الله ياخذ في بنادم الحق، حيت حنا كنهضروا معاكم بصح وانتم بنادم كتطلعوها. وحتى انا ما خونا يعني كان تيتفلاو شي حاجة و vraiment لقاه فيكم شي واحد الخوت وبغى اي حاجه، فلوس ولا بغى اللي بغى الخوت فلوس، راه ابراهيم مستعد انه يعطي حتى 500 درهم حتى 1000 درهم. ماشي مشكل. 1000 درهم قال لي دابا خويا. المشكل ديك التماره ديال باش تصايب permis وتصايب la carte. راه يعطيك حتى 2000 درهم. انا قبيلة والله حتى عرفتي لا، حيت ال permis خصو يتعاود. دابا المشكل هو دابا نشرح لك، دابا باش تصايب permis، باش ترجع permis خاصك ضروري تصايب la carte، la carte باش تصايب خاصك تجرجر. يعني انتم الخوت، اللي لقاه الخوت 1000 درهم راه ابراهيم ما يعطيها الدراري. 1000 درهم اللي لقاه، الله يرحم لكم.